ما ضربوا في المقدسات ديال بلادنا، في اي شيء، في اي مجال. ها انت دابا نيت في ال commentaire كتشوف لماذا قال اليد الممدوده. انسان ما عارفش. عرفتي شنو هي ملي كتكلم مع واحد الانسان جاهل، جاهل لواحد الدرجة ما كتصورش، يدوي لك. دابا شي نقول لك، واحد اي اخت محترمه تدخل في اي نقاش جزائري وتناقش معاهم كعادي، كنقاش نقي، الا ويجبدوا الاعراض ويبداو يسبوا فيها، وام ما عرفت اش، وجد ما عرفت اش. مع من غتناقش؟ مع من غدوي؟ انا كنعيش في الحدود ما بين سويسرا وفرنسا والمانيا، ياك؟ ما هادشي، ما داكشي اللي دوزو ديال الدم واللي دوزو ديال المشاكل واللي دوزو، كانهم اخوه كيجيو يتقداو من المانيا، المانيا كتمشي تتقدى من عندهم، كندوزو في الحدود عاديين، ما كاينه حتى شي حاجه. هادو كيخلطوا الدين مع السياسه.